بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أصلح بين قلوبنا واصلح ذاتا. اللهم أصلح بين قلوبنا واصلح ذاتا واهدنا سبل السلام واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا من الشاكرين واجعلنا من الشاكرين لنعمتك مثنين بها لنعمتك مثنين بها قابليها وتمها علينا قابليها وتمها علينا.